شربل حبيبي. هول ال inlet واحد اثنين ثلاثة أربعة، هول inlet وهول اوتات. okay، وعندك هيدا هون monitor out مثل ما شايف، هون عندك audio out منه. okay، هون عندك S video in، S video out. هون عندك component، بياخد component كمان لانه professional، وبياخد يا سيدنا الاكرام وبيطلع اوتات كمان، بيطلع اوتات وبياخد inlet. هودا على ال component. هونيك مثل ما انك شايف في عندك monitor out. ال TC يعني هي time code. اذا عم تشوف بالكاميرا هون عندك شيء اسمه TC time code. هود الاوتات. هذا ال level channel هون شفتو، تحطه مع 10 مع 2 كمان level بترجلش. وهودي اوتات كمان، هذا reference in وهذا reference out. okay، هودي على المكنة مثل ما انك شايف. هون كمان عندك في serial كمان remote لل software وال power، وهودا هن. هذا هون كل الفيش تبع المكنة.